صباح الخير عليكم، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ جبرت لكم الفيديو هذا الصباح بكري، جبرتوني خارجه. برد، كاين شوية ديال البرد، ماشي بزاف، غير شويه. جبرت اليوم عندنا النهار الاولاني ديال المدرسة ديال العربيه، واخيرا رجعنا، واخيرا توحشت التلاميذ ديالي، توحشت الاجواء ديال المدرسه، توحشت الاساتذة اللي معايا، توحشت الطاقم ديال المدرسه، المهم توحشت الاجواء بصفة عامه. ايوا صافي، جبرتوني اليوم ماشي ان شاء الله غادي نبداو. المهم ديك نصور معكم بعض اللقطات هكذا وهكذا، صافي، غير حيت ما كنبغيش نصور لعبه والو، نبقى نشبرهم وديك الشيء. طبعا هما امانه عندنا، الوالدين ديالهم كيخليهم امانه عندنا، ما يمكنش انا نبقى نصور فيهم وننزلهم. ايوا صافي البنات، صباحكم مبروك، كنتمنى دوزوا هذا النهار هذا ان شاء الله مزيانين. ايوا صافي حبيباتي. هانتوما كيف ما كتشوفوا الاجواء باردة. هذا الفيديو هذا كنت صورته شحال هذه، النهار الاولاني ديال الدخول المدرسي ديال المدرسة العربيه، غير ما كانش عندي الوقت نعمل المونتاج باش ننزلو، وصافي قلت واخا فات الوقت قلت علاش لا نشاركو معاكم. هنايا حبيباتي وصلتنا المدرسه، بعيد عليا بزاف، تقريبا مشي ساعة واكثر من ساعة المكانه. ايوا جينا كاينه في هذا المركز، المركز الثقافي. سبق لي، لا ما شاركتوش معكم، سبق لي صورت العام اللي فات فيه غير في les stories في انستغرام، ما كنتش شاركتو معكم هنا في اليوتيوب. ايوا صافي، هنايا دخلنا، كان النهار الاولاني، طبعا كانوا بزاف د الوالدين وفرحانين كاملين، كنشوفوا الفرحة في الوجوه ديالهم، ماجين بوليداتهم يقريهم لغة القران، اللغة اللي هي اللغة العربيه. وهنايا صافي توزعنا حنا الاساتذة مع التلاميذ ديالنا من الاقسام، كل وحده هزت وليداتها، vraiment التلاميذ ديالنا فحال وليداتنا، وطلعنا للاقسام. انا عندي القسم هنا في الطبقة الثالثه، انا كنت ان شاء الله طالعه باقي الطبقة الاولى هذه واقيلا ولا كانت الثانيه، وعادك طالعه في الدروج وغادي نوصل للقسم ديالي مع التلاميذ ديالي. فرحانه، كل نشاط وحيويه، فرحانة كنستقبلوا هذه السنة هذه، وكنتمنى تكون سنة خير علينا كاملين، بينا لينا ولنا التلاميذ ديالنا، ان شاء الله يا ربي يستافدوا منه وحتى حنا كنستافدوا منهم، كنستافدوا منهم الاجر، هذه اول حاجه، اكثر حاجه. وصافي حبيباتي، هنايا وصلنا لل couloir، وصلتنا لل couloir فين غادي نخدم. هنا كاين الاقسام ديال الاساتذة اللي معايا، غندخل القسم. هنايا هذا هو القسم ديالي اللي على اليمين، غادي ندخل، غادي نجبرو باقي خاوي، وهنا غادي نبقى نستنى التلاميذ ديالي يطلعوا معايا، بعض منهم وبعض منهم باقي عاد غيلتحقوا بيا. كيف ما كتشوفوا هذا هو القسم ديالي. بسم الله، توكلنا على الله، سنة موفقه، سنة دراسية موفقة للجميع. وصافي، هنا كنوريكم الاطلاله اللي عندي من القسم. العام اللي فات كانت عندي قسم اخر، اطلالة جهة اخرى، mais حتى هذه مزيونه. هاد العام اللي فات كانت الاطلاله مزيونه اكثر من هذه، كنطلع على واحد البلاصة كانت مزيونه. وصافي، هنايا كنشارك معكم زعما وصل لي هنايا كنعمل لائحة الغياب. هذا كنت عملت story صراحه، هذا الفيديو هذا story ديال الانستغرام ديال لائحة الغياب، وكنشبر هكذا القسم. وصافي سالينا النهار ديالنا، صافي قرينا، قريت وليداتي، ودابا خارجين فحالنا، ها هو فحالنا، هما التلاميذ عملنا لهم الصف. وصراحة عملت بزاف د الحاجات مزيونين مور هذا النهار هذا، حيت هذا كان النهار الاولاني، راه تبارك الله دابا مده وحنا كنقراو، عملت بزاف د البروغرامات من بعد نشاركو معكم. المهم من بعد المدرسة دوزت عند واحد Chinese اللي العام اللي فات كنت دائما كندوز من عنده، حيت قريب من المدرسه، هذا في بياتزا ديالنا وحنايا كاينين في كورسو تارانتو. وهاد Chinese عنده قشوع كيحمقو، ولحسن حظي انني واحد Chinese حدا الدار ديالي فتح فحال هادشي هذا، وراه صورته، غير باقي ما نزلتوش معكم هنا في اليوتيوب. ديت ما عنده واحد الحاجات، ان شاء الله نشاركو معكم في الفيديو ديال مشترياتي. عندهم قشيعات كيحمقوا، وخصوصا اللون اللي كيعجبني انا، ال rose، ما كنجبروش عند ال negozio ديال الطلاين، كنجبرو غير عند Chinese. صراحة عندهم شي حاجات فنين، انا شريت من عندهم من هادشي هادو اللي كنصور لكم دابا، هاد spatula وهادشي هذا كامل، وبزاف د الحاجات، كاين اللي شريتو من هاد المحل هذا وكاين اللي شريتو من عند Chinese اللي فتح حدا الدار ديالي في فيا تريبولي. المهم ديك الساعة ان شاء الله نعمل لكم واحد الفيديو ونشارك معكم، يكون خاص بالمشتريات باش ما يجيش طويل، ونشارك معكم الحاجات اللي شريت مع الاثمنه ديالهم، صراحة جد جد مناسبه. المهم حبيباتي، دابا غادي نمشي للدار ديال ماما باش نشارك معكم حاجة اخرى. بنات، انا رجعت نشارك معكم هذا البلاطو هذا. بعد اول حاجة ماشي publicité، كنقولها وكنأكد عليها دائما في الفيديوهات ديالي، حيت في طنجه كنت كنعمل بزاف ال publicité، وبزاف الناس كيقولوا بان زعما الحاجة اللي كتكون publicité كتكون غير زعما غير كنشكروا صافي، حيت حنا مخلصين عليها. mais كنأكد لكم بان هذه ماشي publicité. انا نقول لكم علاش كنصور لكم هذا البلاطو. اول حاجة، رحم الله عبدا عمل عمله واتقن عمل عملا فاتقنه. هذا ابنات جبرتو ما جينا عندنا الناس على غدره، عيطوا لنا غادي يجوا عندنا غدا ان شاء الله، وطبعا ما غندركوش نوجدوا اللي خصو يتوجد كامل. هذه واحد صاحبه ماما كتعدل الحلوة هنايا في تورينو، في كورسو نوفارا كنظن، حدا تويز، fermata في كاينه تويز تما في نوفارا. ايوا اتصلنا بها وتبارك الله وجدات لنا في 2 ساعات تقريبا دما كان هكذا. المهم قالت لنا زعما بغيتو نغداو ولا اليوم، قلنا لها فوقاش ما وجدتي عيطت لنا. ايوا وجداتو عيطات لنا، وقلت عرفتو ملي جا كيحمق والثمن ديالو ماشي غير مناسب، خصوصا انا في اوروبا، يعني الثمن واقيلا المغرب وكنشريوه اكثر. المهم بلاطو مشكل، هنايا كاينه الفقاس، هذا الصابلي، هذه الحلوة ما عرفتي شنو هي، في واحد الخليط وقيله فيها اللوز، ما عرفاش الصراحة دايش. هذا الصابلي، هذه ملوزه ديك الكركاع، وهذا حتى هذا الصابلي الشوكولا، وهذه الغريبيه كتحمق كتشهي. راه سبق لي كليتا عندها صاحبه ماما، عندها الحلوة فنه كتحمق. انا قلت لكم سبق لي قيسناها، سبقنا يعني كليناها وكليناها، وملي تفكرنا الناس ما جينا عندنا تفكرناها هي الاولى، قلنا نطلبوا من عندها، نكومونديو من عندها. وهذا البلاطو هذا بنات كامل ب 15 الاورو، فيه تبارك الله ها شحال الحلوة تحسبوا نتوما. المهم تبارك الله عامر بالحلوه ومشكل، ومعامله ديالها غزاله، والحلوه لذيذة لذيذه. رانا قلت لكم في الاول الفيديو راه ماشي publicité، لو ما كانتش الحلوة مزيونه راه ما غنخلصش فيها فلوس ونجيبها وننزلها للناس الضيوف ديالي، طبعا خصني نكبر بهم. ايوا صافي البنات، ما بقيت نشارك معكم. المهم هاد البنات، المهم هاد الحلوة ومولات الحلوة اللي بغات تكتب لي في ال commentaire ولا تدخل عندي انستغرام، الاسم فحال الفيس فحال يوتيوب رازان ايفنت، نعطيكم النمرة ديالها، حيت صراحة ما نقدرش نكتبها في الفيديو ولا في ال commentaire، حيت ما طلبتش مني، وانا عاوتاني ما عارفاش واش السيدة عندها النمرة ما تقدرش تعطيها للناس، السيدة مزوجه وديك الشيء ما تقدرش اي واحد يكون عنده النمرة ديالها، باش ما نجبد لها شي صداع ولا شي مشكل هكذا. اللي بغات النمرة تقولها لي، soit نكتبها لها في commentaire ديك الساعة تاخذها ولا شي حاجة بحال هكذا، او تدخلوا عندي الواتساب نعطيكم النمرة ديالي، ما عنديش مشكل، ونصيفط لكم contact ديالها. تبارك الله عليها، لاله نجله اسمها، الحلوة عندها فنه كتحمق. وصافي حبيباتي، قلت نشاركها معكم. حبيباتي، ها انا رجعت لكم من الغدا ديال الفيديو اللي صورت لكم امبارح. هنايا حبيباتي كنشارك معكم، جاو عندنا الجارات ديالنا، الجيران ديالنا، فحال الجارات، جاو عندنا يطلعوا على ماما au même temps يباركوا للزواج ديال اختي، حيت ما كانوش يحضروا العرس، طبعا العرس كان في المغرب. ايوا وجلسنا ودوزنا واحد العشية يا البنات ما نقول لكم شي كتحمق كتحمق الصراحه. اش غادي نقول لكم البنات، العشية مع الحباب ومع النساء، خصوصا مع حبابك اللي كتبغي ولا الناس اللي كترتاح لهم في الغربه، ما نقول لكمش شحال كتسوى، ما نقول لكمش بحق هادشي ما يحس به غير اللي مجرب. انا بيدي ملي كنت في المغرب كنت كنسمع بحال هكذا، ولكن ما كنتش كنحس، كنقول عادي ايوا صافي حنا طلعوا لنا في راسنا الحضاور، طلعوا لنا في راسنا مناسبات. وشحال من مرة كنت كنتعرض وما كنتش كنمشي، خصوصا انا ال domaine ديالي كان في العراسات دائما، يعني كانوا طالعين لي في راسي الحضور والمناسبات. mais دابا ما نقدرش نقول لكم شحال اشتقت للجماعه، شحال اشتقت انني نجلس مع الناس ونكون هكذا ندوز واحد العشية عامرة بالناس ونكحكحو ونضحكو بحال هاد العشية هذه. صراحة دازت غزاله وكثر خير الجيران ديالنا. كنوريكم شنو كاين في الطابله، طبعا هادشي ماشي كامل وجدنا حنا، كاين الحاجات اللي وجدناها حنايا وكاين كثر خير حتى هما، كل واحد جاب حاجة وداكشي، ودوزنا واحد العشية كتحمق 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 غزاله، وفوجنا وضحكنا وهضرنا في جميع المواضيع. وصافي حبيباتي، هنايا كنكون وصلت معكم لاخر ديال الفيديو، شاركت معكم هذا النهار هذا، واخا معطل المونتاج ديالو راه هادشي شحال هادي كان، غير كيف ما قلت لكم راه باقي بزاف ديال ال vidéos غنشاركهم معكم غدا وبعدو. المهم هما مزيونين، غير ما كانش عندي الوقت نعمل المونتاج بحكم انني كنقرا، ومهم عندي بزاف ديال الحاجات في النهار ديالي كندوزو ما كندركشي. المهم حبيباتي، طبعا الى عجبكم الفيديو ما تنساوش like وما تنساوش تبارطاجيوه مع صحابكم.